عسلامتكم. قبل ما نمشي نعمل دورة في الجهات حبيت نقول لكم كلمات. يقولوا لنا اللي بلاش ماكينة حزبية، بلاش فلوس، بلاش لوبيات الدز، ما عندنا وين نوصلوا، وحظوظ فوزنا منعدمة. مش صحيح. تفكروا الثورة شكون عملها، تفكروا الحراك الشعبي اللي بدا في ديسمبر 2010، تفكروا شكون عملوا. ما عملتوش الأحزاب وما عملتوش فلوس، وانتصر على أقوى ماكينة حزبية عرفتها تونس، ماكينة التجمع. تفكروا اللي فما ماكينة أقوى من ماكينات الكل، ماكينة القليب، ماكينة الإيمان، الإيمان بقضية. وترشح اليوم قضية أكبر من شخص كلثوم كنو. يقولون اللي ما صارتش ثورة، يحبوا يندمونا، يزرعوا فينا الإحباط، يكسروا الحلمة، يقضيوا عليها. يقولون اللي الماضي كان خير. مش صحيح. لو كان ما جاتش ثورة رانا اليوم مش عايشين السباق الرئاسي، رانا ما خضناش زوز انتخابات في 3 سنين ونحضروا في رواحنا باش ننتخبوا المرة الثالثة ويمكن الرابعة. صحيح اللي الثورة ما تصيرش في نهار، ما تصيرش في عام، لا في 5 سنين. الثورة مسار، ثنية طويلة، وحد ما قال اللي ثنية سهلة. الثورة لازمها صبر، لازمها شقاء، ولازمها إيمان. يقولون اللي لازم نختاروا بين اثنين، اللي لازم نصوتوا ضد مشروع، واللي أي صوت خارج السرب خيانة. مش صحيح. الشعب التونسي ثار على خاطر من حقه باش يختار مشروع يبني بيه، مشروع يبني عليه، مش يختار ضد مشروع باش يقصي ويهدم. كل واحد فينا عنده الحق باش يختار داخل السرب وخارج السرب. هذا حقك وحقي وحق كل واحد فينا، والتمتع بالحق عمره لا يكون خيانة. الخيانة هي أن نتخلاو على حق كسبناه بالدم. خيانة الدم أكبر خيانة. يقولون اللي رجوع الماضي مستحيل، اللي رجوع للقمع والاستبداد والظلم مستحيل، واللي الدستور حامينا. مش صحيح. الدستور بلاش تشريع قوي ما يحميناش. تفكروا اللي قالوا أنه المهم هو شكون يطبق القانون. ال5 سنين الجاية هي 5 سنين متاع تشريع، والتشريع وحده هو اللي يضمن ما نرجعوش التالي. رئيس الجمهورية الجاي بصلاحياته مش تصويرة. رئيس الجمهورية الجاي هو الضامن لحقوقنا وحرياتنا اللي اعطاها لنا الدستور. يقولون اللي باش نتفاداو الرجوع للماضي، باش نحميو رواحنا ونحميو تونس من التغول ومن الرجوع للديكتاتورية، لازمنا نختاروا شق حكم وفشل. فشل في كل شيء، شق ما التزمش بوعوده وخان العهد. اللي فشل مرة يفشل 2. واحنا شعب معروف بنجاحاته، شعب يضرب به المثل وعمره ما كان عنوان للفشل. الشعب التونسي عاقب اللي يحكم وفشل، وباش يقعد ديما يعاقب الفاشلين. يقولوا لكم اللي نعمل في حملتي الانتخابية على أساس أني امرأة ونحبكم تنتخبوني على خاطرني امرأة. مش صحيح. أنا مواطنة تونسية كاملة، من حقي باش نترشح وترشحت. مواطنة تونسية برهنت في الماضي وفي الحاضر وما زلت باش تبرهن في المستقبل، اللي عندها القدرة والجرأة والحكمة والشجاعة باش تكون في أعلى مراتب القرار وتاخذ القرارات اللازمة وقت اللي يلزم. يقولوا لكم كلثوم كنو ما هي إلا امرأة وتنقصها الحنكة والتجربة السياسية. مش صحيح. الحنكة والتجربة اللي يحكيوا عليها تجربة سلبية، تجربة النهب والسكات عليه، تجربة الظلم والتفقير والتهميش، تجربة البيع والشراء، تجربة خوذ وزيد خوذ. كلثوم كنو عندها تجربة الصمود والتصدي، عندها تجربة الحفاظ على نظافة يديها، عندها تجربة القاضي اللي وذنه كبيرة، اللي يعرف يسمع الكل باش في الآخر يحكم. يقولوا لنا اللي الشعب التونسي مش حاضر، اللي الشعب التونسي مش واعي، اللي الشعب التونسي خواف. مش صحيح. الشعب التونسي شعب عظيم، البارح اليوم وغدوة، وهذا مش جرد كلام، هذا يقيني، خاطرني بنت الشعب هذا، وما نجم كان نشبه له وما ينجم كان يشبه لي. أنا على يقين اللي يحركه يحركني، واللي يطمح له نطمح له، واللي يحلم بيه نحلم بيه. مانيش باش نوعدكم اللي الناس الكل باش تلقى خدمة، مانيش باش نوعدكم اللي المشاكل الكل باش تتحل في ليلة ونهار، أما نوعدكم اللي مع بعضنا باش نكملوا نحلموا، مع بعضنا نكملوا المسار، مع بعضنا نكذبوا كل من يشكك في قدرتنا على كتابة مستقبل ما ملوا علينا حد، مستقبل احنا اخترناه واحنا نكتبوه وما يكتبوه لنا حد، احنا اللي نقرروا، احنا اللي نختاروا، احنا اللي نفعلوا. يقولوا لنا اللي الطرح محسوم، واللي الجريه وفات، واللي كل يد شدت اختها، وانا نعرف اللي نهار 23 نوفمبر باش نوريهم اللي مش صحيح، خاطر المستحيل مش تونسي.